تفضل يا معلم. عشيرة العود جيراننا، واحنا المجاد مجينا من منبج لهنا. أحبتي، لقد تم الصلح بحول الله تعالى، وقد اعتاد المتحدثون أن يشيدوا بالمصلحين، ولكن اسمحوا لي أن أشيد بأولياء الدم الذين يسروا هذا الأمر، فكانت ساعة من الرحمن، ساعة تجلي وساعة نورانية، وكان الصلح بحمد الله وتعالى. والخطأ اليوم ما نعالجه خطأ، لازم نعالجه بصح، والحمد لله عمامنا العون ما قصروا، عالجوه بصح، يظلون هم الجيران واهل ونسابه وجريه وحده. واحنا اليوم ببلد كلياتنا واحد، متعايشين من مئات السنين، من عشرات السنين، من الاف السنين. بلد هاي بلدنا كلياتنا متعايشين. والعفو عند المقدرة، والعفو من شيم الكرام. وطبعا نشكر الجميع وكل من ساهم بهذا الصلح.